يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. وصحبه من والاه. بداية نتقدم بالشكر الجزيل للقائمين على هذا المخيم على ما بذلوه من جهود، نسأل الله العظيم أن يبارك فيها وأن يوفق لجني ثمارها بإذن الله تعالى. كما تعلمون يا إخواني أن العمل الحر فيه أضعاف مضاعفة من مزايا من مقارنة بالعمل في القطاع الحكومي، سواء من الناحية المادية أو من اتساع العلاقات والمعارف. ما هي مقومات وركائز العمل الحر؟ مقومات وركائز العمل الحر: العمل التجاري يرتكز على عدد من الركائز، والثمرة لا تأتي بين يوم وليلة، تحتاج إلى العناية من بداية العمل حتى قطف الثمار وجني الثمار إن شاء الله تعالى. العمل التجاري يقوم على عدد من المقومات. أول هذه المقومات هي الفكرة. الفكرة هي تصور عن المشروع في وصف واضح يوضح جوانب المشروع وخدماته وآلياته وما هي الفئة المستهدفة فيه، بحيث تعطي تصور واضح مباشر عن المشروع. وحقيقة أن كثير من الأفكار تبقى حبيسة الأدراج، حبيسة العقول، لعدة أسباب، ولعل من أهم أسبابها عدم وجود تمويل مناسب. التمويل المناسب خصوصا في هذه الأيام التي يعجز فيها الناس عن الادخار والحصول على موارد مالية بقدر مناسب وبدون فوائد. فالفكرة قد تكون موجودة ولكن لا تظهر إلى النور بسبب وجود أو عدم وجود الممول المناسب. كما تلاحظون على الرسم اللي أمامنا، الثمرة أو النبتة بدأت تكبر قليلا. مع وجود التمويل يتم تنفيذ العمل التجاري بمراحله، بداية من مرحلة التأسيس ثم الإنتاج ثم مرحلة الربح والتوسع المستقبلي. إذا كان الفكرة موجودة وتمويل موجود وتنفيذ سيء، حكم على العمل التجاري بالفشل قبل البداية. ولكن مرحلة الإشراف والمتابعة من أهم مراحل المشروع. لماذا؟ تضمن تقدم العمل والاستمرارية واستدامته بما يحقق الأهداف المرجوة من هذا العمل. ما هي مميزات العمل الحر؟ العمل الحر يتسم بالعديد من المميزات التي تميز عن القطاع أو العمل الحكومي. من هذه المميزات دخل مجزي مع مرور الوقت، وهذا ملاحظ في العمل التجاري بشكل عام. العمل التجاري لا يلتزم بدخل معين، كلما كان ساعات الإنتاج أكثر، خصوصا في الأشياء الخدمية والأشياء التي تقدم خدمة ومنتج للمستهلك، كلما كانت بشكل كبير كلما كان الدخل المادي أكبر، وكلما كانت الفائدة أعظم وأكبر مع مرور الوقت. من مميزات العمل الحر عدم التقيد بساعات العمل الروتينية. أحيانا قد يكون الإنسان تأتيه مراحل نشاط وفتور، فإذا كان العمل الحكومي يرتبط بوقت معين وتوقيت معين وجميع من في هذه الدائرة يعملون في نفس الوقت، يكون مجالات التميز قليلة تختلف عن العمل الحر. والدليل هناك شركات عملاقة غيرت من أوقات دوامها بحيث يتناسب مع حاجة المستهلك. أحيانا قد تكون بعض الشركات أثناء فترات الصباح الأولى إلى فترة الظهيرة مغلقة الأبواب. لماذا؟ لعدم وجود المستهلك أو الشخص المستهدف بهذه السلعة. فالعمل الحر يتيح لك أنك تعمل في وقت مناسب
يتيح لك فترة عمل أطول من العمل الحكومي، وكما قلنا في الفقرة السابقة الدخل له علاقة طردية مع ساعات العمل، فكلما زادت ساعات العمل زاد معدل الدخل. من المميزات العمل الحر اكتساب مهارات وخبرات جديدة، وهذه ملاحظة بشكل واضح في بناء علاقات بين الأشخاص الذين يعملون في العمل الحر أو التجاري، حيث يتعامل مع شريحة أكبر بشكل ملحوظ من الذين يعملون في النشاط الحكومي، لما يتم التعامل مع أنواع كثيرة وأطياف كثيرة من الناس. فهذه التعامل هذا يكسبه كيف يجيد مهارات التعامل والتواصل وتعدد العملاء، يساعد على بناء علاقات واكتساب مهارات وخبرات متعددة. من مميزات العمل الحر أن صاحب المنشأة يستطيع تقديم خدمة اجتماعية للمجتمع بتوظيف الغير سواء من الأقارب أو غيرهم، وهذه الخدمة الجديدة هي خدمة اجتماعية تقدم عن طريق العمل الحر، حيث أن صاحب المنشأة لا حرية ولا صلاحية في التوظيف. ما هي مقومات المشروع أو ما هي الركائز الأساسية التي يقوم عليها المشروع؟ أي مشروع من المشاريع لا بد له من عناصر وركائز يقوم عليها. مقومات المشروع 3 عناصر أساسية، أي مشروع من المشاريع لا بد أن يقوم على هذه المقومات. المقوم الأول هو عنصر الشباب، ولا أقصد بالشباب فئة عمرية معينة، ولكن مصطلح الشباب هنا أقصد به من يستطيع العمل والإنتاج، حيث في المشاريع التجارية لا يوجد سن للتقاعد. نجد في بعض المشاريع بعضهم يبلغ 70 و80 وما زال يمارس عمله في محل التجاري. الشباب طاقة، الشباب هم الكنز، الشباب هم الذين يستطيعون البناء بفئات العمرية المختلفة. قد يكون الشباب بعد 20، الشباب بعد 30، الشباب بعد 40، ولكن هناك شباب بعد 50 وشباب بعد 60 استطاعوا في افتتاح مشاريعهم واستطاعوا أنهم يؤسسوا مشاريع ناجحة ومميزة بشكل رائع. الشباب أقصد به هنا كلا الجنسين من الرجال والنساء، وحقيقة لمسنا الكثير من التعاون والتجاوب في الشريحة التي استهدفناها خلال المرحلة السابقة. المقوم الآخر من مقومات نجاح المشروع هو الممول المناسب. الممول هو عملة نادرة، العملة النادرة هذه تحتاج إلى اكتشاف، حيث أن الممول المناسب هو الشخص أو الجهة التي يقوم بتمويل المشروع بدون فوائد أو بفوائد قليلة، بحيث أن الفوائد هذه ما تعيق المشروع، ما تكون عائق لإتمامه، بالعكس تكون عائق لإنجاح هذا المشروع، وهي جهة مانحة وعادة تكون جهة ذات علاقة في هذا المجال. المقوم الثالث من مقومات المشاريع، وهذا المقوم غالبا ما يكون في المشاريع التي لم تبنى على أسس صحيحة، اللي هو مسألة التدريب والتأهيل. التدريب والتأهيل أصحاب المشاريع الحاجة له ملحة جدا. لماذا؟ لأن أصحاب المشاريع لكي يتمكن من تنفيذ مشروعه بشكل صحيح يتوجب عليه أن يكون لديه تأهيل بشكل سليم، خصوصا في المشاريع الفنية أو المهنية، ويكون لديه إلمام بمشروعه، ويكون المشروع هذا مبني على أسس علمية صحيحة وبواقعية بعيدة عن المجاملة. غالبا المشاريع لا تنجح لأن فيها نوع من المجاملة، ولكن إذا بنيت على أسس صحيحة تكون بإذن الله من مقومات نجاح المشاريع. ما هي العوامل التي تساعد الشباب على النجاح في افتتاح مشاريع؟ العامل الأول والأساسي والركيزة الأساسية وحجر الزاوية في هذا المجال هو التوكل على الله سبحانه وتعالى. بداية أي عمل مع بذل الأسباب، ولنا في حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم اعقلها وتوكل، أعظم وأزل نصيحة في هذا الباب. اعقلها وتوكل. التوكل على الله سبحانه وتعالى هو المفتاح الأول من مفاتيح النجاح في هذا المجال. من مفاتيح النجاح الإصرار،
وأذكر لكم بعض القصص. هناك شاب تقدم لنا في معهد ريادة 5 مرات متتالية، في كل مرة يتم رفض مشروعه لسبب أو لآخر. نتيجة إصرار هذا الشاب تم دعمه، ولله الحمد افتتح مشروع خاص ببيع الأجهزة الإلكترونية والمكيفات، ولله الحمد المشروع الآن بدأ يدر أرباح بشكل سليم. لو كان الشاب هذا لم يملك الإصرار ما استطاع الاستمرار في المشروع، فالإصرار عنصر وأساسي في المجال أو في العوامل اللي تساعد الشباب. من العوامل اللي تساعد على الشباب اقتناص الفرص، ولعل من أفضل الفرص التي رأيتها قريبا استخدام التقنية الإلكترونية في البيع والشراء، ما يسمى بالسوق الإلكتروني. وهذه من الأشياء الحديثة علينا، وحقيقة لها الآن ما شاء الله يعني بدأت تدخل تنافس البيع التقليدي بشكل مناسب. فهناك من اقتنص الفرصة ما شاء الله، وكون قاعدة عملاء جيدة ورائعة، نتيجة أن الفرصة هذه كانت متاحة أمام الجميع، ولكن لحذاقة هذا الشاب استطاع أن يقتنص هذه الفرصة وتحويل هذه الفكرة من فكرة إلى مشروع مدر ومربح بإذن الله تعالى. من العوامل التي تساعد الشباب اللي هي الاستشارات وطلب التوجيه. العنصر هذا غالبا يكون غائب في المشاريع التي تؤسس بشكل شخصي. لماذا؟ لأن الشخص يكون غالبا ينحدر من أسرة، مثلا من أسرة تجارية، أو يكون أحد أقاربه ممارس العمل التجاري، ولكن حب أن يمارس النشاط التجاري ولكن بدون توجيه وبدون رعاية. فإذا كان هناك استشارات طلب رعاية، هذه من العوامل المهمة. من العوامل اللي تساعد على النجاح هي توسيع قواعد التعامل، العلاقات، حيث أن فكرة زائد فكرة زائد فكرة تولد مجموعة من الأفكار، وهذه الأفكار تأتي نتيجة التعامل مع أكثر من شخص، أكثر من مستوى تعليمي، أكثر من مستوى. المستويات هذه تساعد على إنتاج أفكار وتوليد أفكار. الأفكار هذه تساعد على بناء مشاريع بإذن الله. ما هي الصعوبات التي تواجه الشباب في الإقدام على العمل الحر؟ حقيقة الشاب، وأقصد هنا شباب فئة عمرية معينة من 18 إلى 25، وهذا يكون فيهم قمة النشاط، تواجههم بعض الصعوبات، لعل منها التخوف من مغامرة الدخول إلى السوق، وهذه عائق كبير لدى أغلب أو الفئة الغالبة من الأخوة اللي يتقدمون لنا بطلبات التمويل. أول سؤال يسألنا: بأخسر؟ هل بأخسر؟ وإحنا دائما نقول هل بتنجح؟ هذا السؤال الصح، لا تسأل هل بأخسر، لأن دائما تفاءلوا بالخير تجدوه. فالتخوف من المغامرة الدخول السوق، خصوصا إذا لم ينحدر من أسرة تجارية أو لم يكن له نشاط تجاري سابق، فيكون عنده عامل الخوف من الدخول السوق بشكل كبير، مما يساهم على أن العامل هذا يساهم أن الشاب ما يقدم ويساعد أنه يدخل في المغامرة. من العوامل أو الصعوبات التي تواجه الشاب عدم تقبل المجتمع السعودي لبعض المهن لأسباب. قد يكون المهنة هذه تستهلك وقت كثير، كالذي يعمل في مجال صيانة السيارات أو ورش الحاسب الآلي أو بيع بالتجزئة. النوع هذه من المهن تستهلك الكثير من الوقت، فلا يستطيع الشاب أن يجد الوقت المناسب لنفسه ولأسرته ولمجتمعه ولأقاربه، فيكون يغلب جانب على جانب، وهذه واحدة من الصعوبات. ولكن مع مرور الوقت ولله الحمد تم تغيير هذا الفكر، وإحنا الآن قطعنا الحمد لله شوط يعني طيب بإذن الله في هذا المجال، وما زال طموحنا أكبر. من الصعوبات اللي هي إجراءات بعض الدوائر الحكومية أو الإدارات الحكومية ذات العلاقة، منها البلديات، الأمانات، الدفاع المدني وما إلى ذلك. حقيقة ما يزال يشوبها الكثير من الروتين الممل الذي يسهم في عزوف الشباب عن العمل الحر، نتيجة أن الشخص الذي يرغب في امتلاك مشروعه ينصدم أو يصطدم بجدار الروتين الممل. أحضر ورقة الفلانية، التوقيع الفلاني، النموذج الفلاني، مما يساعد أن الشاب يعني يقف في نص المشوار، ما يستطيع إكمال نتيجة هذا الإجراءات.
من الصعوبات عدم وجود الممول، خصوصا في الفترة الحالية. تلاحظون في الفترة الحالية الموارد المالية شاحة بشكل ملحوظ، والكل يشكو من غلاء المعيشة، من غلاء الأسعار، فلا يوجد ادخارات أو مدخرات لدى الشخص يستطيع أن يبدأ بعمله الحر. فهذه من العوائق التي تصعب العمل الحر على الشباب عدم وجود جهة مشرفة متخصصة في هذا المجال. غالبا المشاريع تكون باجتهادات شخصية، سواء من الشخص أو مجتمعه أو أقاربه أو زميل له في نفس المجال أو ما إلى ذلك. فهذه الجهة المشرفة تسهل على الشباب وتوجههم على أسس علمية صحيحة وبناء صحيح بدون مجاملة وبدون عاطفة، لأن العمل الحر لا يستحمل أو يتحمل العاطفة، لازم يكون مجرد من العاطفة حتى ينجح بشكل سليم. إذن بعد هذه الصعوبات وبعد هذه المشاكل ما هو الحل؟ الحل يتمثل في معهد ريادة الأعمال الوطني، وهو جهة شبه حكومية أسست بشراكة استراتيجية بين وزارة البترول والمعادن والمؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني، وتم تأسيس ما يسمى بمعهد ريادة الأعمال الوطني. وأترككم الآن مع مقطع يوضح ريادة الأعمال الوطني. معهد ريادة الأعمال الوطني ريادة، برنامج رواد الأعمال إرادة. هل لديك الإرادة والعزيمة؟ هل تحلم بامتلاك مشروعك الصغير؟ برنامج رواد الأعمال إرادة يضع تحت تصرفك خدمات عديدة تمتاز بتلبيتها لاحتياجاتك وتوفير متطلباتك، خصوصا في المراحل الأولى من عمر المشروع، لضمان استقراره ونجاحه. ولكي تلتحق بالبرنامج يجب أن تكون سعودي الجنسية وألا يقل عمرك عن 18 عاما، كما يجب أن تنطبق عليك شروط جهة الإقراض، وأن تتوفر لديك فكرة مشروع واضحة، وألا يكون لديك عمل تجاري آخر، وأن تتفرغ تفرغا تاما للعمل في المشروع، وأن يكون لديك خبرة أو مؤهل في نفس النشاط. وفي حال انطباق الشروط عليك ستنتقل إلى المقابلة الشخصية، والتي سنقيس من خلالها مدى جديتك وإلمامك بتفاصيل مشروعك ومعرفتك بالسوق واحتياجه لنشاطك. بعد تجاوزك للمقابلة الشخصية بنجاح ستلتحق بدورة ابدأ مشروعك الصغير، حيث ستجد فيها الإجابة على الكثير من التساؤلات التي تدور في ذهنك، وستصقل هذه الدورة مهاراتك الريادية وتنميها خلال 3 أسابيع، أي ما يعادل 60 ساعة تدريبية. وبعد اجتيازك للدورة سنسهل لك التمويل، وذلك من خلال البنك السعودي للتسليف والادخار ضمن برنامج مسارات، ووفق مذكرة تفاهم موقعة بين الطرفين لتيسير حصولك على قرض وبدون فوائد يصل إلى 300 ألف ريال سعودي بفترة سداد مدتها 8 سنوات بأقساط شهرية أو سنوية. كما سنسهل حصولك على مكافأة شهرية في حال انطبقت عليك الشروط مقدارها 3000 ريال لمدة 2 سنين عبر الاتفاقية الموقعة مع صندوق تنمية الموارد البشرية. وبعد ذلك لن تكون وحدك، بل نحن بجانبك نساندك ونتابعك، نشجعك ونؤازرك، لأن نجاحك نجاحنا. حيث سنبدأ معك مرحلة التوجيه والإرشاد، سنسهل لك من خلالها مهمتك في الحصول على التراخيص، وذلك بتعريفك بالإجراءات المطلوبة وتزويدك بالنماذج وتوجيهك للحصول على التراخيص من الجهات ذات العلاقة بنشاطك. بعد ذلك سنساعدك في تأسيس مشروعك، إذ سنقدم لك الاستشارات عند اختيارك لأجهزتك ومعداتك، وكيفية تأمينها عند تخطيط منشأتك واستعدادك لبدء التشغيل. كما سنرشدك في سنتك التشغيلية الأولى، وسنقوم بزيارات ميدانية لمشروعك نقدم فيها استشارات فنية وإدارية وتسويقية مجانية بهدف تذليل العقبات للسير في درب النجاح. معهد ريادة الأعمال الوطني كما لاحظتم هو عبارة عن جهة حكومية شبه حكومية غير ربحية تهدف إلى مساعدة الشباب الراغبين في امتلاك مشاريع لهم، وذلك بتذليل العقبات وتوفير الممول المناسب، بالإضافة إلى مساعدته في مجموعة من المراحل سيتم استعراضها إن شاء الله لاحقا بشكل موسع. تم تأسيس معهد ريادة الأعمال الوطني عن طريق شراكة استراتيجية بين مجموعة من الجهات، شركة سابك
وشركة أرامكو السعوديتين، شركة الاتصالات السعودية STC، ومصرف الإنماء، والبنك السعودي للتسريف والادخار، وجميعهم شركاء في التمويل والمتابعة. وتم شراكة استراتيجية بينهم وبين المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني كجهة تدريبية ومشرفة على هذا البرنامج. رؤيتنا في ريادة، الرؤية العامة لمعهد ريادة الأعمال الوطني بشكل عام هو عبارة عن معهد يحتوي على 22 فرع على مستوى المملكة. المعهد هذا رؤيته العامة أن يكون النموذج الوطني الأمثل لريادة الأعمال على مستوى الشرق الأوسط بإذن الله. رؤيتنا في عسير، وكما تعلمون منطقة عسير منطقة ذات بقعة جغرافية كبيرة، تضاريس مختلفة، تضم العديد من المحافظات، وبها كثافة سكانية عالية. فلنا رؤيتنا الخاصة في معهد ريادة الأعمال الوطني بعسير تحقيق المركز الأول بين فروع ريادة على مستوى المملكة من حيث المشاريع الممولة وعددها، ولله الحمد قطعنا في هذا المجال شوط، وما زال الطموح بإذن الله أكبر. ما هي رسالة أو مهمة معهد ريادة الأعمال الوطني بعسير؟ رسالتنا هو استقطاب الشباب الباحثين عن التمويل وإيصال خدمات المعهد لهم لأكبر عدد ممكن منهم بأحدث جودة وأعلى جودة ممكنة، وبأحدث وسائل التواصل والتسويق. ولله الحمد تم الاعتماد على التواصل الإلكتروني بينه وبين الأخوان المتقدمين، بحيث أن الشخص المتقدم لا يتحمل عناء الوصول إلى مقر المعهد للتسجيل أو للاستفادة من الخدمات. يتم التسجيل من موقعه مهما كان أو في أي مكان أو في أي محافظة من محافظات المنطقة. كما قلت لكم سابقا منطقة عسير منطقة كبيرة شاسعة، من بيشة إلى الحريضة إلى ظهران الجنوب إلى المجاردة، منطقة كبيرة وتحوي العديد من المحافظات. فنحاول بإذن الله نحن إيصال هذه الخدمة للجميع على مستوى عالي من الجودة، بحيث يضمن أن رسالتنا تصل بإذن الله. ما هي الأهداف الرئيسية لمعهد ريادة الأعمال الوطني؟ الأهداف الرئيسية، أول هدف من الأهداف التي نرغب في تحقيقها ولله الحمد قطعنا في شوط، اللي هو نشر ثقافة العمل الحر. العمل الحر هو الآن توجه له حتى على مستوى الدولة حفظها الله. يتم الاعتماد على القطاع الخاص، فإذا كان الشخص يشتغل في مشروعه الخاص به فيكون إنتاجيته أفضل ومردوده المادي أعلى. ولله الحمد في هذا المجال نفذنا العديد من اللقاءات التعريفية عن معهد ريادة في العديد من المحافظات. كان عندنا عدد من النطاقات نشتغل عليها، اشتغلنا على نطاق مدينة أبها، ثم منطقة خميس مشيط، ثم منطقة بيشة، ثم منطقة ظهران الجنوب. جميع المحافظات هذه تم عقد لقاءات تعريفية المعهد فيها، وتم توزيع بروشورات عليهم. البروشورات هذه تعريف بالمعهد وخدماته وما إلى ذلك. من الأهداف الرئيسية لمعهد ريادة الأعمال الوطني استقطاب 10,000 شاب عاطل عن العمل بنهاية 2015. ولله الحمد قطعنا خمس المشوار، مع العلم أن المعهد له الآن مؤسس من عام 2009. قطعنا خمس المشوار، والحمد لله الآن عندنا أكثر من 1627 مشروع عامل، غير المشاريع اللي تحت التأسيس. 1600 مشروع عامل الآن على مستوى المملكة. توظيف الكوادر وتطوير الموارد البشرية العامة في المعهد من خلال التدريب والتطوير. ومن تفضل بالدخول على موقع ريادة يجد عندنا تدريب إلكتروني، ونعتبر الجهة الوحيدة في هذا المجال من الجهات الممولة والمانحة التي لديها تدريب إلكتروني في موقع ريادة، سواء للأخوان الملتحقين أو بريادة أو للأخوة الذين يرغبون في امتلاك مشاريع عن طريق ريادة. من أهدافنا زيادة فتح قنوات التواصل بيننا وبين القطاع الخاص، ولله الحمد تم عمل شراكات استراتيجية بشكل موسع بيننا وبين القطاع الحكومي والقطاع الخاص للاستفادة من خدمات ريادة. تم استخدام أحدث التقنيات والبرامج في أداء ومتابعة العمل، ويتم الآن التواصل لله الحمد عبر مواقع التواصل الاجتماعي من فيسبوك، تويتر وما إلى ذلك، ومتاحة للجميع. ما هي الخدمات التي يقدمها معهد ريادة الأعمال الوطني؟
المعهد يقدم العديد من الخدمات نستعرض منها. يقوم باستقطاب الشباب العاطلين أو الراغبين في امتلاك المشاريع، ثم يقوم بتدريبهم على إعداد دراسات الجدوى، ومن ثم يتم التمويل بحد أعلى يصل إلى 300 ألف ريال قرضة حسنة بدون فوائد، تسترد على 8 سنوات بدون فوائد، أكررها المرة الثانية بدون فوائد. فترة سداد تستمر إلى 8 سنوات، وفيها فترة سماح 1.5 سنة من استلام أول دفعة، فيكون إجمالي الفترة الزمنية للشاب الذي يرغب في امتلاك مشروع فترة السداد 9.5 سنوات، ونعتبر ولله الحمد من أفضل الجهات المانحة في هذا المجال. من خدمات نقدمها نقوم برعاية والإشراف على هذه المشاريع عن طريق مجموعة من المشرفين الفنيين ذوي الكفاءات العالية والشهادات العليا في هذا المجال، سواء من حملة الدكتوراه أو الماجستير أو البكالوريوس في هذا المجال، ولله الحمد لدينا فريق عمل متكامل ومختص في أغلب المشاريع التي افتتحناها. من الشراكات الاستراتيجية تم عمل اتفاقية بيننا وبين صندوق الموارد البشرية بدعم الشباب الراغبين في امتلاك مشاريعهم بمبلغ شهري مقداره 3000 ريال لمدة 2 سنين، بما يساوي 72 ألف ريال غير مستردة. في هذه الحالة يكون الشاب سدد تقريبا نصف أو 40% من القرض بدون ما يتكلف أي شيء. ما هي آلية العمل في ريادة؟ يوجد في ريادة العديد من الأنشطة. من الأنشطة أو البرامج اللي نقدمها في ريادة اللي هو برنامج إرادة اللي تم عليه المقطع السابق. البرنامج هذا يسمى برنامج تأهيل رواد الأعمال، وسميناه إرادة لأن فعلا الشخص الذي يرغب في هذا المشروع يكون لديه إرادة في بدء المشروع. عناصر العمل نستعرضها سريعا. يتم عن طريق الاستقبال. كان لدينا في ريادة عندنا 3 دورات سنوية، تم رفع العدد ولله الحمد إلى 6 دورات في السنة الواحدة، بما يتيح فرص أكبر لإخوان الشباب الراغبين من الجنسين. كنا في عام 2010 مستهدفين الرجال فقط، الآن ولله الحمد استهدفنا النصف الآخر من المجتمع، أخواتنا النساء استهدفناهم، ولله الحمد تم تنفيذ الدورة الأولى قبل أسابيع، وتم تخريج 10 رياديات كمرحلة أولى، والتسجيل متاح إن شاء الله في البرنامج عن طريق موقعنا ريادة.com أو عن طريق الدخول إلى مواقع البحث الإلكتروني جوجل أو ياهو والدخول باسم ريادة. الاستقبال يتم عن طريق الموقع الإلكتروني، بحيث أن الشاب ما يتكلف أي عناء في الوصول لمعهد ريادة. كما قلت لكم سابقا منطقة عسير منطقة كبيرة، فمن الصعوبة مكان أني أجيب واحد من بعد 200-300 كيلو عشان يسجل ويرجع مرة أخرى، يكون فيها نوع من التكلفة على الشاب، فيسرنا عليهم التسجيل يكون عن طريق الموقع. يتم تسجيل الشاب عن طريق الموقع بياناته الأساسية. بعد ما يتم تسجيل بيانات الشاب وفكرة المشروع، يتم دراستها عن طريق شخص مختص في هذا المجال، ويتم عمل قبول مبدئي أو رفض مع تحديد الأسباب. قبول مبدئي أو تحديد أسباب الرفض، وإتاحة الفرصة للشاب للتقدم مرة أخرى. لا يغلق له الباب في هذه المرحلة، يفتح له الباب أكثر من مرة. بعد ما يتم قبول الشاب قبولا مبدئيا، يتم عمل مقابلات شخصية عن طريق لجنة مختصة في مجالات المشروع للتأكد من جدية وخلفية الشاب سواء المهنية أو التجارية، حيث هنا فيه ذمم في أمور مالية، ما نبغى نورط الشاب في مبلغ ثم يأتي في منتصف الطريق ويوقف. المقابلة الشخصية تقيس مدى جدية الشاب ومتى إقدامه على العمل الحر. ثم يليها محاضرة يلقيها أحد الأساتذة في مجال علم النفس وتحفيز الذات. المحاضرة هذه مدتها 6 ساعات مجانية تعطى للشاب كدعاية من ريادة، وهذه يأخذ عليها دورة معتمدة من المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني. ثم يليها دورة تدريبية لمدة 3 أسابيع في إعداد دراسات الجدوى، مع اختلاف أنواع المشاريع، مع اختلاف الأنشطة، مع اختلاف المهارات. يتم إعداد الشاب وتحويله من شخص عادي إلى شخص ذو خلفية تجارية، بحيث أنه يستطيع بعد نهاية 3 أسابيع أنه يقوم بعمل دراسة جدوى لأي مشروع، حيث أن قيمنا ومعلوماتنا مبنية من وقائع من السوق، وليست قيم وهمية كما يعمل الآن في بعض من يقوم بعمل دراسات
في هذا المجال. بعد الانتهاء من دراسات الجدوى واعتمادها يتم التحويل للممول. لدينا ممول واحد الآن اللي هو البنك السعودي للتسريف والادخار، وإن شاء الله في المستقبل لدينا ممول آخر بحيث أنها تزيد فرص التمويل اللي هو مصرف الإنماء، وقطعنا مع شوط كبير في هذا المجال، وما زال سعينا أكبر في إيجاد ممول ثاني وثالث ورابع وخامس حتى يعني تتاح فرص عديدة لأخواننا الشباب. بعد ما يتم تمويل الشاب يتم تمويله على 4 دفعات وليس دفعة واحدة، نتيجة أن الشاب هذا قد يكون في يده مبلغ 200-300 ألف ريال ما يجيد استغلالها بالوجه الأمثل. فالشاب نعطيه فرصة أنه يبدأ يرتب مشروعه على دفعات. الدفعة الأولى تمثل 15%، ثم 25% من المبلغ، ثم 35%، ثم 25% كدفعة للبدء في العمل. أثناء صرف الدفعات هذه يتم عمل رعايات، 3 أنواع من الرعايات للشاب: رعاية إجرائية، ورعاية تأسيسية، ورعاية تشغيلية. الرعاية الإجرائية تعريف الشاب بالرخص النظامية وتقديم النماذج الخاصة بالإدارات الحكومية وتوجيهها بحيث أنه يروح للجهات ذات العلاقة. البعض ما يعرف كيف يراجع الجهات أو ما هي الجهة صاحبة العلاقة. نقوم في ريادة بتوجيهها للجهة صاحبة العلاقة، توفير النماذج، المساعدة بالحصول على التراخيص وما إلى ذلك من الجهات ذات العلاقة. هذه هي الرعاية الإجرائية المرحلة الأولى. أثناء أو بعد الانتهاء من المرحلة الرعاية الإجرائية يتم عمل رعاية تأسيسية للشاب، حيث أن يتم تأسيس هذا المشروع وفق أسس علمية لا يسوقها عاطفة أو شيء آخر، يتم التأسيس حسب الاحتياج الفعلي. البعض يظن أن المشروع إذا كان لديه تدفق مالي كبير يكون ناجح. قد يكون التدفق المالي هو أول أسباب خسارة المشروع، فلذلك عندنا مختصين ماليين، مختصين فنيين في دراسة الجدوى، عندنا مستشارين على مستوى عالي من حملة الدكتوراه من حملة الماجستير، هؤلاء يقومون بالنصح والإرشاد للشاب في المرحلة التأسيسية بحيث يرشدونه إلى الأسلم والأصلح في هذا المجال. بعد الانتهاء من الرعاية التأسيسية يتم الانتقال للرعاية التشغيلية. الرعاية التشغيلية هي أثناء فترة تشغيل المشروع. بعض الأخوان الملتحقين بهذا المجال ما يجيد استغلال موارده، حتى بعضهم يعجز عن سداد فواتير التلفون والكهرباء نتيجة أنه ما استطاع تقسيم الأرباح بشكل مناسب، الادخار بشكل مناسب، كيفية التصرف في هذه المبالغ. فإحنا عشان كذا عملنا لهم رعاية تشغيلية لمدة سنة كاملة. السنة هذه يتم رعاية المشروع من الألف إلى الياء حتى يدر المشروع ربح ويكون المشروع قادر على تكوين قاعدة من العملاء. وبعض المشاريع لله الحمد يعني من الأشياء نفتخر بها، بعض مشاريعنا بدأت ب170 ألف ولله الحمد بعد فترة 2 صار الدخل السنوي له 1,200,000 ريال ولله الحمد، وما زال طموحنا أعلى من كذا بإذن الله. منجزات معهد ريادة خلال ال3 سنوات الماضية: بدأنا العمل إكمالا لما كان يسمى لمركز المنشآت الصغيرة والمتوسطة، كان إحدى إدارات مجلس التدريب التقني والمهني التابع للمؤسسة، فتم تطوير هذه الإدارة إلى جهة مستقلة ذات خصوصية مالية وإدارية، لا حرية صلاحيات أكبر في تحديد شراكات وإنتاجية أكبر. في عام 2009 أقمنا 3 دورات، الرابعة والخامسة والسادسة. كما تلاحظون ما بدأنا بالدورة الأولى، لأن الدورة الأولى والثانية والثالثة أقيمت عن طريق الإدارة السابقة. الإدارة الحالية أقامت الدورة الرابعة والخامسة والسادسة، انتظم في هذه الدورات والتحق فيها 40 ريادي. تم التمويل بمبلغ ما يقارب 6 ملايين ريال كمرحلة أولى. في عام 2010 أقمنا الدورة السابعة والثامنة والتاسعة والعاشرة. كما تلاحظون تم رفع عدد الدورات، التحق فيها 42 ريادي، مولنا ما يقارب 80% منهم بمبلغ 3 ملايين ونصف. في عام 2011 أقمنا الدورة من 11 إلى 15، ولدينا الآن في معهد ريادة الدورة 18 في نهاية عام 2011. تم التمويل بما يقارب 20 مليون ريال. لدينا أكثر من 128 مشروع عامل في منطقة عسير. لدينا أكثر من 42 مشروع تحت التأسيس حاليا بما يقارب 8 ملايين ريال ولله الحمد. من نجاحات معهد ريادة لدينا العديد من المشاريع، نأخذ فيض من غيظ نأخذ بعضها. هذا من المشاريع دعمناها في مدينة أبها لصاحب الموقع. لدينا كما تلاحظون تعدد أنشطة، ما اعتمد على نشاط معين، دعمنا الجميع
دعمنا جميع الأنشطة اللي يستطيع الشاب أن يشتغل فيها بنفسه. عندنا المشاريع المهنية، عندنا المشاريع التجارية، عندنا المشاريع الصناعية، عندنا المشاريع الخدمية، ولله الحمد. جميع المشاريع اللي ترونها الآن الشاب السعودي يشتغل فيها بنفسه، وبعضهم ولله الحمد استطاع توظيف الغير. في بعض المشاريع يوجد لديه 40 موظف، 40 موظف تحت إدارة الشاب اللي افتتح مشروع عن طريقنا ولله الحمد. هذه المشاريع. نبدأ من مشاريعنا. ولله الحمد مشاريع ريادة في عسير دائما تحوز على جوائز وتكريم على مستوى عالي، وتم تكريم صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد لعدد من مشاريعنا ولله الحمد. عندنا 3 مشاريع أخذت مشروع التميز على مستوى المنطقة ولله الحمد. وكما تلاحظون الشاب يشتغل في مشروع بنفسه، أتوا للتكريم بلبس العمل، أتوا للتكريم بلبس العمل كما تلاحظون، وأولئك الحمد لله نفتخر فيهم. والشباب السعودي قادر على العمل وعلى الإتقان بإذن الله. هذه أحد الورش اللي نقوم بها في معهد ريادة، يتم التدريب في ورش مهيئة على مستوى عالي. عندنا وسائل عرض، وسائل تدريب مميزة. لدينا عدد من الأخوة المدربين من حملة الماجستير والدكتوراه في هذا المجال، ولديهم باع طويل في مجال التدريب ولله الحمد. بدأنا نقدم استشارات للمجتمع. من خدمات معهد ريادة دورة اسمها دورة حدد فكرة مشروعك. بسم الله الرحمن الرحيم. معهد ريادة الأعمال الوطني ريادة. دورة حدد فكرة مشروعك. ما هي فكرة المشروع؟ ومن أين تأتي؟ من الذي يجعل فكرة المشروع جيدة؟ هل أنا ريادي؟ لماذا أبدأ بالمشروع؟ كيف وجد الآخرون أفكاراً جيدة لمشاريعهم؟ ما هي أنواع المشاريع؟ ما هي المشاريع المرتبطة بمشروعي؟ كيف يمكن لي القيام بعصف للأفكار لتحديد المشاريع الممكنة؟ كيف يمكنني تحليل أفضل الأفكار؟ دورة حدد فكرة مشروعك صممت خصيصاً للإجابة على هذه التساؤلات، حيث يتم التدريب على العديد من المهارات التي يكون المتدرب قادراً معها بعد نهاية الدورة من الخروج بفكرة مشروع مدروسة ومنتقاة بعناية، حيث سيتعرف الملتحقون بهذه الدورة على مزايا العمل الحر وأساليب تأسيس المشاريع وتحديد مصادر التعرف على الفرص الاستثمارية المتاحة والمفاضلة بينها. كما يتدرب الملتحقون بهذه الدورة على اكتشاف السمات الريادية لكل واحد منهم، كما يتدربون على توليد أفكار لمشاريع جانبية مرتبطة بالمشروع الأساسي، وذلك على مدى يومين بما يعادل 6 ساعات تدريبية. ماذا تنتظر؟ التحق الآن من خلال التقديم على موقعنا الإلكتروني. ريادة، نصنع رواد الأعمال. لمزيد من المعلومات www. الدورة هذه ولله الحمد أقمنا منها العديد من دورة حدد فكرة مشروعك، وكنا مستهدفين في النطاق الأول مخرجات التعليم التقني، وتم عقد أكثر من 20 دورة ولله الحمد إلى الآن. الدورة الآن متاحة للمجتمع، التسجيل متاح للجميع من سن 18 سنة سواء كان ملتحق بعمل أو غير ملتحق. الدورة هذه يمنح عليها شهادة معتمدة من المؤسسة العامة للتدريب التقني والمهني بمعدل 6 ساعات. ولله الحمد استطعنا خلال فترة الصيف هذه بإذن الله سيتم تنفيذ 13 دورة سيتم توجيهها كاملة لقطاع التربية والتعليم في الأندية الصيفية، وتم الاتفاق عليها مع شراكة استراتيجية مع إدارة التربية والتعليم منطقة عسير، وتم تدريب عدد 13 مدرب لهذه الدورات سيتم عقدها إن شاء الله. ختاما أشكر لكم حسن استماعكم، وقبل ذلك أشكر الله سبحانه وتعالى هيئنا هذه الفرصة. أشكركم جميعا وأتمنى أن تكون خدماتنا تصل للجميع. نشكر القائمين على هذه الخيمة، ونتمنى من أن نكون قدمنا الفائدة للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.